السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. اثاث ثقة عودتكم دائما بجديد. بعد ما لقينا طلبية هذه ال chambre عليها بزاف، chambre مندوزه. اليوم انا خدمنا منها حاجة قليله على جال الطلبيه تاعكم. هذه ال chambre عاودنا بدلناها كاع la couleur، درناها vingt، فيها 2 متر 80، فيها 4 portes، حاجة من نوع الرفيع. خوتي هذه ال chambre معروفة عند المشاهدين تاعنا. بسم الله نبداو ب la garde-robe تاعها. toujours درنا لها 4 les étagères، تعتبر 5 طبقات، حاجة من نوع الرفيع. هنا بال plein، هنا plein، درنا لها 3 séparations plus de côté 5. هاي لكم خوتي، درنا لها deux garde-robes، واحدة pour homme واحدة pour femme. كيف درنا لها 3 séparations؟ نحسبوا 1 2 3 plus de côté 5، وزدنا لهم deux tiroirs هنايا. زدنا لها الزجاج تاعها، خدمناه بالزرافه. هاوليكم خوتي حاجة من نوع رفيع. نعاودو نولو الباب تاعها quatrième كذا ومثليه، ثاني فيها 4 les étagères، 5 طبقات، ال côté toujours 60 على جال les costumes يطاير باش ما يتكرفسوش. نعاودو نولو ال banquette تاعها، وخاوتي نزيد نقول لكم la finition والصبيغه vingt c'est le meilleur couleur في ال bois. نعاودو نولو ال banquette تاعها، خدمناه anti-tache، حاجة شابه. le cadrement تاعو يخرج كاع بال bois rouge. هنا زدنا له منا يا خوتي، هنا بال anti-tache وهنا بال anti-tache، و le cadrement تاع ال petit dossier كذا ومثليه. كيما تشوف ال grand dossier تشوف ال petit dossier مخدوم كاع بال cadrement تاع ال bois rouge. خوتي بعد ما بدلنا وريت لكم la garde-robe وريت لكم ال banquette تاعها، دوك نوريكم table de nuit. Table de nuit خرجت bien finie، خرجت متحوفه، فيها design شباب، قاعة زجاجيه، deux tiroirs، حاجة من نوع الرفيع. نروحو ثاني خوتي la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها هاي لكم، فيها design واحد كيما وريتكم في table de nuit، تشوفوا في la garde-robe، تشوفوا في la coiffeuse. La coiffeuse تاعها فيها 3 tiroirs. La finition كيما تشوفوا برا تشوف الداخل. وها المشاهدين تاعنا تبعوني تشوفوا بالكاميرا. هاو tiroir خوتي bien fini bien propre، خرجت هذه قوة الله يبارك. درنا la cadre تاع المراية تاعها style plasma، حاجة fort، زجاج ب l'incision، حاجة تحفة. خوتي خواتاتي toujours هذه ال chambre تسوى 12800. كيما عودناكم تدو ال parc complet. ال parc فيه matelas D 30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف، تديها كاملة مكموله تسقى منك ب 15800 برك. La chambre هذه قوة. خوتي خواتاتي تحبوا تجوا لعندنا باش تشوفوا هذه ال chambre كيف خرجت، روحوا ماذا بيا تجوا لعندنا ان شاء الله باش تزيدوا تشوفوها مليح. خرجت c'est le meilleur couleur في ال bois. خوتي وانا في الحاجة الصحي ولا في باز على بالكم كيف راهي، حنا في خدمتكم، راسلونا عيطوا لنا السلعة تاعكم تلحقكم ان شاء الله. خوتي واش نقول لكم، تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.